المبوق، الراب بالشوارع، الرباط تمارة، الجزء الأول. Let's get it. What's poppin'? Brand new whip, just hopped in. What up peeps, معكم موبي ديك back at it again with the new day, a new video, a new reaction. المبوق لاحظنا اليوم فيديو ديالو جديد اللي في الرباط وفي تمارة. الجزء الأول هذا كما شفتوا عاد ساليت الرياكسيون ديال القناوي، وانا جيت باش ندير رياكسيون على المبوق الجزء الأول ديال الرباط تمارة. و let's jump right to it. Let's get it. داري الزنا الضرب والرباط الله يرضي عليكم. يا بيبي رباطي سيما رفقاك يا رباطي سيما رفقاك هاي مرونا كي هايزنبرغ عمري ما تشديت فارقت انا والابتسام شحال من اللي ما تجدي بيدرو كابر اوطونوم غنموت غا وحدي وفاش كتكون العصيده سخونه عاد كنبغي نخشي يدي عايش ليبر ليسونسي في علوم التيب خديك اللغه باش كترابي كتجيني فرونسي الليفر ما صدقتيش كي بلاناتو كي ستيفن باقي ما تقتيش خنصدمو كي تير شتيكن عام ديال الحفار وباقي نفطا باقي السوفله ما زدتنا الغربه والو زدنا غير في الكوت انت باقي ما صدقتيش ما باغيش تفوتنا غنقص امك الشمال وغنقصيو ليك جوبنا. وقال لك يهضروا على واحد خينا في الشمال ولا تيدير هادشي ديال الدريل وكذا وهكذا تينوطي على الدراري د الرباط كازا وكذا وهادي تيقول لهم الراب راه كاين هنا ما كاين هنا. المهم كاين يا خونا داخل فهمتيني داخل بشعشع. Let's keep going. بيت وباقي كنسجل غا بكوليديش كل تراك عندي بالنامورة غتاكل يديك اوما اسمح لي ساعة القاضي جيت نحيد ليه الكاكول وطلع لي فؤاد الزبادي. ناضي خونا هذا باللي فهمتي منين بدا هاد الخينا هذا باين غيكون نيفو غادي وكيطلع فهمتيني كتبدا بشويه حتى كتطلع للعلالي. Let's keep going. ورقة هاد اللوطة في وسط الدجين بغيت الربحة ما بغاتش تجيك العادة أقوى 16 كنشوفكم من الفوق سايك تجي دخلتي لداري حضر العيلة شوف صاحبتك لابسة سليب عرفت البارول ولا خاسر داكشي علاش ما درتش كليب عرفت ما بغيت نبرا بغيت الدار ما بغيتش مرا وقتي عامر كنبات خدام كنفك ماشي في البرا فاكي طرا اللي بغيت ما بغاش يبان مازال ما شفتو حتى خطرة عيط له قولو نديرو ما كنلمش نهار العيد ما تكلمنيش كي توحل اوطو برودا راه غير سيرو تشوف لي فان بزوحل بدات كطيح صاحبي زيد شيصومني فيه كنت الصودا نديرو الفوضى نتلاقاو مسيو الكوميسير صافي سير ديما مع صحابي سوليتير صحابي معايا صحابك خلاوك بقيتي بوحدك سوليتير قدمي فيك انت وباك هبط عليك بحال الباك وخطراو كاع ما خداوش الباك ما لقاو ما يقولوا نهار الباب صعيب انت كتبان لي سال طايح النيفو دبيت سال عارفك حاقد كاع ما حملك الريب وعندك الداف باقي كاع انت خونا ما حبس ما فراناش خونا فهمتيني باش جاي باش ضايع عفطه وحده على الكسيراتو. كيعجبني من تيبدا شي رابور فهمتيني بحال هكذا اونشينمون وحده كيبقى شاد بد يا سلام. Let's keep going. بديت الراب مازال كاع الشنكار 30 دورة يو ار اجي تشوف راس الكار انا كابل شافير كيكمي باش نسافر انا غير شويه سخون ما عندي حكايه صديق لساني قاصح صريح كنهز برباط الضريح السكله شفتك غارق فاطمه النيجر الدراري كاينين والله الا كاينين والله عندهم داكشي فهمتيني محطوط من صوب. Let's keep going. Let's get it. Yeah, اسمعوا. Beat switcher. Check it. Okay. سولو كي فاي سيري كاع سكيلز في كاع سيلي زيد دامني مروكان راب جيم دايره كاع فيديو واخا عايش واحد فاكين كراب سيري نيغا فوتني ناجي سيمبو تبع فول ستيبس غير فينكس لويد لاكوب لي غروح بن سو مود فاكر ام فاكين سايكو حماقي سايكو فاسني قادو زي في جامايكو اف يو جالس من يور جيرفريند قلبت انت تلقى راسك ضايق ام جست سبيكين ماذر فاكر ستاح قال لك ام فاكين سايكو وهبالي سايكو نقطة خطيرة جدا. اي ام سايكو وهبالي سايكو شيت. هذا هو السكيم. الا ما كتعرفش شنو هو السكيم هو هذا كيسكيمي بنادم كيسكيمي. Let's keep going.
فريقي داروا الراب اوف دير سوايب اب بغي ديزلايك يفك طون في البيبان سد بشحال من بوم حطها في بيتي واجده دايره تما باك اب مود فوكر كلهم في بانيك وكاع ما قايصهم ذاتسو تخلعوا عطوا كاع في بلايصهم لايصو بالحيتك ماشي دراب بيصير بيع سايك ستاي كام صعيب تبان زوين حدايا واخا بميك اب شري زوين المود ديال دابا سافيج ماشي تساد سون سو هاف يا ما بوي حيت انت يا ماد سوفت نيجا يا ونقدر شيت داون كي ما يدار بي بوم باب رجعوا لي باب دفع دريب كون ريل فك الريسك عيش ديسك هادو ماشي غير ستارش وانا who's they wanna wheel beef now you can't give me wheel deal I beat them nigga في فات موت في ديس تراك اتموت في ديس تراك motherfucker اتموت في ديس تراك motherfucker اتموت في ديس تراك motherfucker سو فار فهمتيني لحد الساعه الخياتي هادو اللي بداو ناضيين شاعلين الله يحفظ من هادشي اللي جاي مازال القرطاس غيبدا طريط الهروب اوكي ولد 24 اوكي بنجاده ديال الربع كاع عشراني كيليميني خلاها موبي ديك ومازال طعمها غير في الميلي كنرابي حيت باغي ودابا راه حالف كاع ما نسيني بيتش ديال الجروبي ديالي من ديما شي وانا سيمي فاش ما جيتي موبي ديك شار اوت ليا بعدا انا الاول عاد موبي ديك ديالنا ديال حسان ليتس كيب جوين اولد سكول كيف التراب فرمدان الديسك ديالي مطلوق راه كيف التراك جينيراسيون دابا جينا وانتوما غديو الدراما فاك لا بنتي هبيل عرف مزيك شي اللي 16 كيجيني الراب مغربي كله نفس التراك غادي جوالو فوق كتافي هازي ايست باك بري كنبان قبيح بلا حديد بلا سيكس باك في صغري الوالد رباني على عمرني نسب ليك باك كنرابي كنجري باش نحرق لي كالوري في امتحان المرقه ساقطو في الكتابه ما زوريش قول لي كي غندير نكلاسي واحد عمرو سمع بالراب وقول لي كي غندير نبي في ديسكي مطلوق في دارونيش صامي نجلس في البون توش طيح شي كومبا سمطاير ماس في الكونغ فو ربي عاود لينا خاص بلان يكون ترو انت والفاك ديالك دابا فاق ليكم بجوج الله يتا الدراري واعرين برا هذا لا يعني ان الدراري اللي دازوا في الاجزاء الاولى اللي دار المبوقعي يعني بلا بالعكس انا ملي كنقول الدراري واعرين يعني الدراري ديال المغرب كاملين ناضيين ما بغيت نقول شي كلمه ولكن انا الكونتوني ديالي نقي ولكن نضا ديال الصح ليتس كيب جوين جلسه كاين الضحك راه صحابي كاع النازا لا خصك شي لعبه في سبيس نفيدك فايت النازا باين بنادم كيشيف فيد اللازير كل جلسه بالجبات الدراري هنايا في اللاقه عندي فلوات بالكيلو في بلاد باك صاحبي ان شاء الله نجيبها بالستيلو بلا ما تصدع راسك كل واحد وستيلو وكحاس لاز بعيد هادشي اللي كنديرو بادر ادر اللي فراي الدراري فهمتيني هادي نوطه واعره كيعجبني بها المبوق كيشاوريها الدراري ديال الراب تيحط لهم السوشيالز ديالهم نوطه واعره نشوفوا مازال شنو كاين ازيد Huh? وان Okay. Huh? Listen. كضربني النفس على المدينة كيف الراب كالميطال تق بيا الراب ماشي الراب هو الكابيتال فران في الراب كاع ريماتي مراد فلو اوبيطال عجبة في الراس زاهر راسي بلا محتاج موبيقات زنقة قدافي درابو الراب فوق كتافي 36 لا سبيطار راسي قلبي رباطي وعقلي فات جمارة دي ار اف ماشي غير راب واجي فاصيل كبعاد على المزيك وغنيو ليا فواناسي اوكي برو ما درتش الاوكي ويتشالنج تجمعوا فيه قلبو عارض شامل بيبليك ما محترمش روبا كيترمو بساطم قطع الفران غادي نساطم فوق من بيت 7 باصم صاحبي واختك ما تتصلش على ايتي طبطابه ضحكيتك فيها كهربا شيطان في سيرتها من راسي خويتو عامر عطابه مسير جوج غير العصابه طبطابه وضحكيتك فيها كهرباء قلب على ام مصريه What the fuck bro you know what I'm saying let's keep going كانوا طلابة كل نهار البلاقات دماغي قال لي بركة ها اللي كتسناو السويتش خرجوا ام ذا بيست اللي باغي يدق عليا انا موجود حل الباب خلينا منبيح في ستوريات في حل الكلاب وسط رجال وراجل وسط حبيبة حيد يجيك بيلي ماما وسط اللي فهمنا ماشي غطيني
فاك لا كنتي عنصري وسيمات لي ضميري في نجوم الليل كيتفوتني ليلي يا ليلي كاملين كيبانوا لي كيتعاودوا فحال السيمانه حاقدين كيقولوا اوزي عفاك فين انا غنوضر كاملين اللي هذا ما عنديش الاعاده ما غنبانش في الاذاعه اوزي الشيطان هاد خونا هذا فهمتيني قال لك مبوق من عند الله ما عنده ما يدير بالمبوقات بيست اصلا عيني دايرينها مع العل let's keep going هادو كيدويو كيلو عبد الريكو لاباس غادي ربيكم فاضل راب بين جاي غبريكو لا تعرف غير مره وحده هانيه غيكو طال دارك فاضل راب بنين انت غيكول ديجا قلت لك صيفن انا هذا ماشي جيكول ديك صوخه تكون تجي بوسي خاصك غير بوس بيش كاع راب ديالكم كنعيف في نيتكم باغي طيح معايا في بيف انت عاد بياني راه كيف كنتيري فيهم بالفردي تشيف صيفن انا خويا سميه اللي فراسي كعجبني نتبيفه مع بنادم اللي عاصي زود الباسي غنخليك كتقاسي غتقيد الدم فاش غادي طاسي سويش دبيت سموك الويد كريش دكيت ايام دكيت روابع بيت كي جاسم بيب الراس فيت غادي فروم بلا تبيب نجي غنبيب ديما غنسيب في علم كيضحكوني كثر من بيب هاو جالس كيصيح كيدير فيها قبيح انكلاشي غيقيح جاب روحنا عارفينو اصلا بعدا البيت في لاكوستيك زوين فكرني في شي دياسك قدام ديال الهيب هوب فهمتيني فيهم لاكوستيك بزاف يطلع التراك واعر البيت ناضي الدريري تا هو بان ليا مشرمال عنده الليريكس مشتت ولا سكيب جوين طريف كي كلاشي فيا باغي يجمع الصريف ربو كيعيف باغي يبان صحيح كوريح بالموسكا كتصيح شيت ستيفن انا ناضي هي فارغاس من بوغ بوحد اخر حنا جينا ليك في بيتي عايش كيشي مالك لباسي فارغاس وفعيلي جلالي كاع ما تشريني غالي تماني كيشي استاذ انا جيت شوف هاد روابا واش داروا تمارين نحطوا العاصمه في الخريطه روابا سبين فاير كيشي تنانين هو البلد ديال الرباط فليكسيب ديالي وباغي كاع لي ما عنديش 20 عام في حياتي داكشي اللي عشت فيها تربع فيها ولكن بوغوس عليها انا نكتبوه بقى انت كتغني غير على الويد والكنابيس مزيكا ستيتس بلا الشابع على دمي راه عربي My life raised me to be the best. She told me to work hard to enjoy next. Not awaiting to shit, no time to rest. God bless everybody who made his own base. Everybody who did it figured his old days. Blaze for who make rap look amazing. Niggas waiting for me to blaze it. Yeah, I'm gonna make rap gone crazy, nigga. I'm pushing the game up, I wait too long. Nigga just came up and he's too strong. Yeah, he come along, they bitch need a whole squad, no crew, just to be no nigga. First, you try not to be the worst. These motherfuckers are the baddest on the earth. I don't wanna buzz, I just wanna make a word, nigga. I don't wanna buzz, I just wanna make a word. I'm so tired of staying quiet. These انجليش كتاكل العصا جمي تصارنط ليا ماشي غير اجي يقول انا رابور هذا فكرني في البدايه اللي كان بدا الموبي ديك والبيك دان كانوا بداو بلونجلي هما قبل ما يبداو هادو الناس اللي ما كيعرفوش انتم ما عرفتوا هاد الرواب هادو بداو بلونجلي عاد قلبوها للعربيه لان العربيه ما كانش عندها شي قيمه في الراب كنتي كتقول لهم انا كنرابي بالعربيه يضحكوا عليك عاد ويا التسويته الدعوه وتقلبات بالمغربيه صافي فاش بدا مغاربه الموت توك توك ويا المشيشه اش كاين عيسى هو ستايل ويا غادا ويا تقلب الموفمون الدراري زويون عنده فهمتيني صوفار عنده لونجلي والمغربيه يعني فهمتيني باش تكون رابر وتكون كترابي بجوج اللغات good shit Motherfuckers ain't shit, but they can't fight it. Every time I'm trying to fix it, they fucking nigga. Yeah, they fuck it. I'm the one, I'm the best. You can guess who's the best in the game. Repeating bullshit after bullshit, bitch. Fuck you in it and explain. AZ, FBS. I'll fuck yo, who is next? AZ, NDC. I'll fuck yo, who is next? I'll fuck yo, who's next? Who's next? Willy Willy, Neri Neri. Willy Willy, Neri Neri. Fuck ton maquillage de merde. Si ta biatch est mouillée comme l'océan, je suis toujours dans le niquage de merde. On est là pour le pillage des sarcophages, parle des bitages et kickage, je cesse. Cherche pas la vie des riches, y'a pas d'habillage de luxe, ni de gaspillage de merde. C'est une punchline très noire comme un village de merde. La prévoir comme un virage à 2 mètres, mérite bien le virage du maire. On rôde dans la route de la trappe, j'ai attrapé la tourista. Que justice pourri crache.
crame. Oui, justice pour y crame. Geste H pour un pliage trop sec. L'arbitre a sifflé la pause. Dommage car j'allais salement buffler ta pote. Quand les cyphers se transforment en battenasse, Lucifer a signé l'accord. J'allais tirer la corde, toujours moi qui fais la prod. Hein? Les shitty peuvent me titiller comme des victimes. Mais c'est critique qui me critique à la prod. Je sais même pas comment c'est, je fais que tartiner la coffre. Ma vie, qu'est-ce que t'en sais? La médiocrité, c'est ce que t'en sais. Mon micro pénis. Et ta pile et ta chaude. ريسبيري اخويا شويه شهيق نافير زافير بشويه اخويا وان باي وان فهمتيني سلاولي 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 الله يرضي عليك. Let's keep going. Rien à foutre, tirer même à contaminer ta chauffe. Agile comme agile, un tigre, dans la course facile, j'arrive pour fatiguer ta fauve. Oui, élégant comme un pomme. Si ta meuf est vieille, je l'ai enculé tellement j'ai trouvé des faux. Si we cooking this up with dog. Mais y'a pas de DJ ni de victuailles. Je vis la vie que j'ai vu la vie que tu as. ليل تشوبي هذا شوبي ديال الرباط. اسمي الله قبل ما نتقرع اللي في خاطري في خاطر خوتي الاخرين ماغري بقينا حاصلين هنا مرارة سيري البراش عندنا خاجرين ما كان كداكسي شال مفوق شنشرح اش كاين اودي كاين ما يتقال وكلشي كايسين شميت في كريح بنا طلق نجيب بوتان في عيلك صاري مال كيما هكا داير ترجل انك بغيت تلاقى فاك لي في اميزي فكرك ملاينك ريشه في عينك زيتي بيا خطير فضلي على هضرتك دابا قلتي فاك ليفي اخويا ليفي زويوني يكونوا عندك شي مية زويونه كتمزك ليك وكتفرج فيك وكتعرفها وكتعرفك مكونيكطي معاها ودايز هذاك الفايب الله يجعل البركه. Let's keep going. باطي ماذا فات لا اوكي هرب ليه الليريك مشى طاير بوعد انا هو غيعاود المراره غير كنتسارى راه معروفه ما تقراش حيت غيوصلوا غير الكساله شاد السيلو في يدي وراسي عامر بشله مشاكل دوزتهم الدنيا كتبان لي فله المله الحاجه الوحيده اللي في الملقى بوله الوليده حتى هي ديما راه بلاصه تما ما غتحيد تشبت المرا واخا دير لي سما وعلى قبلها هي بوحده راني نقت الامه بنادم كله تمسويس فايل ديال الحبيب بيس مكريم عايشين بقرايه العرجات انا وبيس كلشي بقى سادس هو هرب ليه الليريك راه كنشدوك ويلا الدراري ما حافظينش. ما حفظ لي يا صاحبي فري ستايل اصاحبي راه الا كتبتيه مره وحده صافي خصو يلصق بلا ما تبقى تعاود تشوف وكذا. الدراري والطراب ليتس كيب جوين على بوليريكس. نحكو كترا فوق السكه اللي لقيتو في طريقي كندقوش الراب في مدينتي على القصيراش راه مازال كينقود عليكم كيما تا المغربي اللي عطاك كل ليف ديالي لا علق بلا ما تسناه يتشد كوما ربيتك ورا شحال هادي بروسكي بقيت تشم جيت نقود من قدامي غنسب امك كاع غندي يتشم حقد عليا بحال امك وسط من الكيتشن نحسب البيف نقسمو باي باي سير كل ما ماك باي باي واجي باي نايت بغينا الراب سعر وابا بغاو لايك الراب عندكم فيك بحال شي نايك ميدن كازا فهمتي كازن بينك وبين راب قصه كدرة مع البيطاس نعطيك مصاصه كاع ما كتسالي بحال جون سينا كاع ما كنبالي كاع ما كتسالي القنده كتسيل من فمك اكثر من تفالي نحطي القويطه فوق المايك لعبي بحال كتبسر وطايب كنجيك ديما طايب فوق فاك دا الشي ام سي ايري باص هرب ليه مسكين اكس مو تا هو هرب ليه هذا اللي بان لي يطلق واحد كلاس زويون خفيف ظريف وزاد. ستيفن كيرا ديال الرباط. راس مشقوق ديما تابع الباندا وباقي باغي شي بلان فور كاف وكان دازيد البلايصر داتهم غير بلا طان جيت لقيت الميوسكل منكو كلاكاج جيم وفوجع التراب وقت في الماستر كاع ما داير فتره كي بورنو لي في اسرا غالون تايزن حاف عندك داك الكلاك شحال فايت في البلان ديك الفلي فلا برو نجيبها ما حد كاع ما سيفلات شخون شرف عيلك خايبه كاع ما نسيناك خو سيمبل سيمشي كاع ما كيتعلموا شحال كي دار دارو never get the vibe when you fucking throw back shit how the fuck you got to sound like a robot you say got skills say hold on I be making this in the all time long time never seen Joe Box now get it woo saying that shit got heads got moves دماغي كيسيرف على ويفز ديال الجوز ما كنشيخش واحد داوجي كام سو كو غوش ياك بقى شي كتشوف دق صاف كره كي بيكاتشو شوف عمرها طرا عمرها تلفوك بان عليك لا ديما تقبلي كاتشو دريري زوون فهمتيني كاين عندهم يقول فهمتيني كيشبه ستيفن كيرا. هذا ستيفن كيرا ديال الرباط. اي
يا تكنيك ديال جونر الفوز ديال طوري باش شبعك دوري اللي دار الغلط سمعتي صوري سميني سميني عنصري كنبان كيليميني مي فرابي راه داصر كبرت حومه فيها جنود تخاسر جنوني كيبداو يهيجوا مورا العصر بغيتي شي قاك كبرنا ما كنعرفوا لا خلع على خوف بيبليك عسكري غنقول لي خروف عطا وسط الهوف حيت المخبله كيشي كوما تصوف بلا كرمي في اللوغو خليك بعيد انت غابوكوس طريق طويله حنا اللي غادي نسوقوس غير فهمتي راه كيفاك السوقو خبرنا بزاف بيزورونا داخل في قلبكم كي فيروس كورونا كاين القاص حفاك المورونا خشيك باتش معايا جريشه من الكولونا بحدو جالس كنسب فاض لا فيدا ديال شوفهم جالس نحسب غتوصل بلا ما تحسد معاهم غير مشاكل ميقات الثانيه دابا سميني قاتل عطاو بينا قدام الوكيل خرجنا درنا عليهم بيبي ماشينا سحب حلايا خاطينا مازال لي غير اهلينا في الرب وفي الزنقه غنكوك بين لينا شنو عندك يلا اجينا باخي معاهم فاض الارض جبناها بالطون وبالعرض من الاولين في وقت الفرض كيشوفونا كرك عزي خاسر تا هو فهمتيني في الاول كيبان ظريف شويه ويخرج لهذيك البحه والله الا بنادم شد دمو حيد لي وديه لاس كيف جوين فيهم المرض مرفاك عايشين حيت كنبغي حنايا ماشي كيما بغاو هما مرفاك عارفين كل واحد فيهم مستوى بخير فيهم غتمدوما قنار هي راه نار فهمتيني Yeah, check it. Yeah, okay. Yeah, check it. Yeah. Let's get it. Yeah. اي عربز في الجيم عايش الفيك فيم نحطو كومبا فري فاير باللسان ونشوفو شكون اللي هيتو دايم غتشوفني عايم فوق بيت مخيخ كبر منك فليج فوق ستيج بقى ريج الفانز وكلشي في الضوء فليمز دايم حلم بملاين حلم تبلين ضرب شو الين وبريك في بلاي تقداو البلايص فودر ويزو بقيتي تسين ما تحيدش البليم حيت فرع البرينز بتكنيك كريزي حفر الجريفز روبا في كاع الجوا يو جست سوي نيجا I'm gonna knock the place كوم يا زاد ذا جريت شا كرسي في سوي ان ذا موني وكل البيت بحال كي مي البلاير وهك اصلا هذا البيت هذا ديال فهمتيني ديال هذوك افلام امريكانيين القدام ديال الاجرام بنادم غادي يناوي عليه خزيت وفحال هكاك داير البيت اصلا فهمتيني تيخلع والدريري بان لي اخويا عندك الدري هذا مول الكاسكيطه الصفراء هما اللي بانوا لي الصوفا مزيانين في هذا الفيديو كامل حاليا ما عرفتش واش غادي يبان شي واحد في الاخر let's keep going and see هنا ساعه بلايفا ديال الهيب هوب سكس تيب والميكس تيب اي تحت فاشي خرجوا روابا العيبيه لونسي سبيب في الماء غيطلعوا روابا كيطرطاو بقاو الصداع اللي في التراك غيتسطاو شنو اللي طراش ميتو طراب 90s فهمت حماق حشم الطراب هادشي ماشي د البراش الطراب لا ما بقاش الراب كيبان لي شي جارشي في الراب نخشي وامشي لكن شي حاسب راسك سمع يجيك صعيب هادشي ما عرفتش فين غاديين I think they can't see لا بغيتي الراب بصح خلص داكشي VIP ما نيغا موسيقتنا VIP ما نيغا yeah وتزيسي VIP ما نيغا yeah وكلشي VIP الدري اللي غيدخل دابا تقلبات ليه الكاسكيطه وما حمرش راسو دابا غادي يدخل غادي يراب قال لي قلبتي ليا كاسكيطه وانا غنقلبها دابا نرونها ما نيغا الدراري ماتوا غير بلام انمي قاتلو غير السم دار في الديطاطو كاع ما ضارب تريكو تا الكم دابل طرا فايت ستاج لواحد اللي باقي واحد الفيلم اللي كنتي في التحضير شحال تمزقنا الموت وعاود لي كلامي مشوكي بحال البرق وخالع كاع اللي كيتعنا وكاع ما جايبينها بكشام ولا كيباسا غير جن باروي راه هيتي من الهود 20 عام وباقي العاطي الله في هاد الموف كز I got a sauce and I got a drip like a waterproof Adam the double three you know what I'm saying squat Let's get it. Hey, yeah. In a court I be ballin' like D-Rose راب كيموت وانا زي لوكي هيرو عندي فلو شحال بغيتي من كيلو دراري كاع ما مريضه وكتخلط في السيرو 5 سنين تا الدراري زويون الله العظيم بالله 3 الدراري منقيين عندك مول البوني عندك البنج ديال الرباط البوكو شويه عليه وعندك مول الكاسكيطه موطارد هادوك 3 اللي جاوني انايا كاينين في هذا الفيديو هذا حمقوني الراب ديالهم مليح الفري ستايل كاينه ليتس كيب جوين
نادي بدينا باللي كانوا اللي سمعنا قال اوفني جاو من ميريكان لا خصك تكشف له نعطيك بيليك احنا بغينا استوديو ما بغيناش البيرو وصل قيس كتبنا تراكاج قول لي علاش كلشي كيغني على البراكاج في الليل كندورو بين الساكات نو سموك نسيرو سولو ادم راهي نوز ميبي راه خدمنا بالنار وبالليل وحالفين تا غنديروها بيك ولا بي ميبي راه لعبنا بالنار وبالليل وباقيين تا غنجيبوها بيك ولا بيل هاكي شي ستورا بلا ميلودي فهاد الراب غنديرو كي شي فيلوني in the hood and people call me phenomenon my niggas be playing I just wanna say them man العاقة والفايم خلات بنادم نيجا ولا بيتش ain't got a love for the bitch كلشي ورايا حيت انا اللي ما بيش I put a bitch in a friend zone خدام وبالي مع البنزو قاص حماضي كي تشينسو دي ساكن موراها راه كينساو قلبي راه ايس كي دايمن قال لي قاص حماضي كي تشينساو التشينساو هو داك اللي كتلقاه عنده الموتور كيقطعوه بالشجر ضد وكيبدا يطرر داك هو التشينساو نوطه زويونه هذه كاينه خايدي هذه كاينه خاي البنج ديال الرباط البوغول فوكي احنا راه اللي كبرنا بلا ايدو سي تيرن اوت بيز سباب بيش بيبي حياتنا صعيبه كيسي هاي نو يو بي انفيزيبل صور معنا وكاع ما بنتي في السيلفي قدام الشبكه ابي كلينيكو بينجو فيه هداف وماشي سيلفيش السواقه ديك كاش فاست بدي من عرب لير Amine بالله بالله Jerka faut que t'arrêtes les stupéfiants T'inquiète Youbi ça me fait plus d'effet Non sérieusement faut que tu fasses des efforts pour augmenter tes fonds La collaboration dans le sud est faite T'as le flow oui mais t'as pas les rimes Une chatte clean mais tu pues des fesses T'as pas de logique non t'es juste Eiffel T'as pas de logique non t'as juste Eiffel Oups si je dis que ta sœur est serrée Et là une que de cheval je la tire pas sereine Bouteille de pastis rouge comme un taxi Me rappelle quand je la baisse quand elle a Sérec Se prend pour modèle la Sérène Qui porte du L à Sérène Je sais qu'elle a ses rêves Elle est petite et vierge et ma petite verge Car elle est dure à serrer Je cherche un mec mais pas un mec qui me succède Après feu mon appart a pris feu J'ai tout de suite succès le rap Je parlerai pas de pute qui me sucerait sale Ceci m'amuserait pas les graillis tous Une bouchée double jusqu'à ce que mon succès hale Ego trip se contester Mais non déjà je vois de loin des gens se contester I got a drip, sip Où il faut rester sur ton avis si tu veux qu'on t'estime L'argent ne fait pas le bonheur, non non Où faut pas baby quand les cibles Non mais t'as tort, il est dans la mort Ouais, en vrai faut plus qu'on décide Bitch, tu fais le bonhomme car tu fais du old school kid Tout tes rimes comme on s'en bat les couilles vite Et si t'es en or mais pourquoi tu rouilles big واخا فرونسي مي ça passe on peut ok let's go let's keep going Et si t'es un homme mais pourquoi tu mouilles big AZ قبل ما يبدا هذا خونا هذا وقيله هو ادم هذا باللي غيختم الفيديو حيت ما بقى والو في الفيديو هذا باللي غادي يكملها بشي فري ستايل غيكون ناضي ولا سكيب جوين Yeah, check it. DC my nigga. Fuck Chawador. DC my nigga. Fuck Chawador out here. Fuck Chawador. Yeah, when I was a kid, I used to listen. I was lazy, never had any visions. I thought I'm ambitious, it's never enough to complete the mission and killing these victims. Wanna know why? For the passion that I have for the shit, the game must be mine. Stay outside, I'm after you, I mean you after me. You're gonna see me even if you're blind. Bitch, fuck your life, give me the logic, prove me I'm wrong, give me rappers can rap shit, doing some damage. I see this traffic, I think the flavor to come need some magic. Rappers are plastic, wanna be savage, talking about bitches and money and they have no package. This is so funny cause I'm being savage, never mind. I'm out of my mind and I'm out of my league and I'm in this shit. If you want me to beef, I don't want you to please me. The time for the feet, and I'm Mike and my aim, someone's going to bleed. Motherfuckers won't be able to hear no more. Kill them all, slow mo, at night, so wrong. Yeah, take a look around, tell me what this shit about. We do hard things that you never gonna found. You'll see me in the future, what I wanna be. Way up a level in the game with the undefeat. Damn, please save the shit. I just wanna feel high beat. Reps begging mercy in front of me. Be like me, nigga, that's how to make. You keep doing shit even when no fake. I'm always awake with no mistakes. I'm getting the gold, yeah, nigga, that's what I'm gonna take. I wish I could make it. خويا الساط انا جاني احسن من شي روابا دابا كاينين في ميريكان بلونجلي ديالو المامبل راب فهمتيني هذا اي سي بي لي بالا ها هوتوتو وامريكانيين والله ما كيفهموهم شنو تيقولوا ياك لونجلي هذيك ياك انجليش هذيك والله ما كيفهموهم هذا بان لي مفرز اونجلي ديالو حنينه زوينه هذا لا يعني انني تنقول حيت ولد الرباط لا حيت مغربي period you know what I'm saying let's keep going motherfuckers Easy for these rappers who stay please me. Believe me, the shit is freezing. I just don't know the really reason, but it felt good and felt amazing. The many rappers were quite a season. Click clack, I don't know. I spit that motherfuckers stupid like damn. He killed that. Everybody else can hear me and feel me. We be able to see the best in the real me. Cause I'm the badass nigga you can deal with. Nigga, I'm the badass nigga you can deal with. I'm the badass nigga you can deal with. Nigga, I'm the badass nigga you can deal with. تراك سهله فري ستايل سهله الدراري زويونين
الدراري اللي دازوا قبل منهم تا هما في فيديوهات ديال المبوق الاول ناضيين، الدراري ديال المغرب بصفه عامه واعرين في الراب. شاراوت تو يو كاملين، وكان معاكم موبي ديك اجين اند اجين. وقبل ما نخرج ديروا لنا لايك، سبسكرايب، شير، كومونتير، وبيس ماذر فاكر.